السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، كالعادة ليلة سعيدة للإخوان الذين لا زالوا ساهرين ينتظرون رؤية الفيديو ديالنا على قناة فتح حسان تيرف، وكذلك يصبح على خير كل شخص أخلد إلى النوم. خوتي خواتاتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، كنتمنى لكم ليلة سعيدة، وكنشكر كاع الإخوان اللي كيتابعوا القناة ديالي، قناة فتح حسان تيرف اللي هي القناة ديالكم. كنشكر كاع الإخوان والأخوات المغاربة داخل وخارج أرض الوطن اللي كيشجعونا ويدعمونا، كما كنشكر كاع لي باريير دي موند اللي كي assiste et voit nos vidéos sur notre chaîne Fatih Hassan Tirf, et je les passe un grand salut, et même aux nos frères les Africains. غادي ننتقلوا إخواني أخواتي للتحليل ديال الكورسة ديالنا غدا في كاين 2450 كورد أدروات صابل، كينتي دو 5/3/2020. كي لا أخفي عنكم شيء، هاد الكورسة ما عند بابها لا ساس ولا راس، كورسة مخرمزة، حتى واحد ما فيهم فيه الثقة. هاد اللي كيهز، هاد اللي كيدير المونطي، هاد اللي ما مضيفيريش، هاد اللي هذا، يعني كورسة ملغومة، يعني كورسة مخربقة. ولهذا عطيناها شوية ديال الوقت، وحاولنا ما أمكن أننا نقربكم منها بالطريقة ديالنا كالعادة، واللي كنتمنى أنها تكون في المستوى وتفيدكم إن شاء الله، باش توجدوا لا كومبينيزون اللي فيها الربح. هذا الأخير اللي كنتمناه كاع الإخوان والأخوات اللي كيتابعوا القناة ديالي، دائما كنتمنى لهم التيسير والربح والخير، ويجعلنا الله حنا سبب في الربح ديالهم. بالنسبة للكورس ديال اليوم، لي كاتر نيميرو اللي كنعطيوكم دائما، جاو منهم اليوم 3، 1 و7 و11، 1 و7 و11. نديرو البارح جات 12 و5 و14. الكورسة ديالنا الكينتي اللي داز عطاتنا فيه 1 و7 و11 كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لا ديرنيير مينيت اللي عطينا اليوم في الفيديو الصغير، جات في الراس لو 3. بالنسبة لي زوطر شوفو ما جاوش، مي لا ديرنيير مينيت جات اون تيت. داك 7 غدر، يعني راكم شفتوا شنو وقع، حتى الفيراج الاخر في لا لين دروات باش غيدخل لا لين دروات وهز، كان بقالو والو لا ريفي، كان بغي يليتي على لا فيكتوار، مي هز رجليه ما كتبش حتى لا ديرنيير مينيت. على اي دائما كيبقى لو جو هو هذا. وبالنسبه لي ديسكاليفيكاسيون، حنا راه ما كان بنادم راه ما عنده ما يدخل فيها، حتى كيبان لك العود مزيان كتبحث عليه كذا كتحطو، مي كيوقعو دي كاتاستروفيك اللي كيخليو بنادم. وكاع لي جو ديالنا كنا حاطين فيهم 6 في لاباز، رغم اننا حطينا الطروا في الراس،
كان عندنا السات مرة كنديروه دوزيام، مرة طروازيام، خربق لنا قاع. على اي ندوزو خوتي التحليل ديال الكورسة ديالنا ديال لو 5 3 2020. هاد الكورسة خاصة بالنتوات بلي جيمون لي فمال باقيين صغار 4 5 هادشي لي كاين. وغادي نبداو ب لو كونكيرون الاول اللي غادي يكون هو الرقم 2. هادي فمال عودة ديال 5 سنين. هاد العودة ستين بون درواتير، كدير اليمين مزيان ريغوليير، نص نص يعني ماشي توطافي. دارت هاد المسافة والتيران مرة وحدة، جات سيزيام، كانت فيري بإن كوط تريز انتيريسونت اللي كانت هي 126 على واحد. كانت هاد الكورسة في لو 7/3 2019، يعني بينها وبين هاد الكورسة ديالنا غدا غير تقريبا نقول يومين. كون في الآن بون بيلوت اللي هو دافيد توما اللي جاب لنا 5 اليوم دوزيام، معمرو دار لا دروات وجابو دوزيام. مي كانت المسافة طويلة، سي نورمال غادي ايفيتي، يعني ما غاديش تضرو لا دروات. واخا كيضيع شويه كيعاود يريكيبيري، لان دائما العود اللي ما كيكونش كيدير واحد لاكورد وكيديرها اول مره، ملي كيجي يدور جوج حوايج، يا كيتقل يا كيديسكاليفي. ولكن ملي كيكون العود مزيان كيريكيبيري داكشي اللي ضيعو في الفيراج، كيحاول يريكيبيري. ماشي بحال المسافه القصيره، كتكون المسافه القصيره ما كيجي هو فين يريكيبيري، حتى كيكونوا الناس قضاو الغرض. دونك نكملو على هاد العودة الرقم 2. قلنا كون فيه الان بيلوت اللي هو دافيد توماه، عندها اون بتيت رونطري 3 موا هادي ما جراتش، ديفيري دي بوستيريور غادي نتيقو فيها وغادي نحطوها بور لي بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. و بوركوا با ما تجيش عاوتاني في جيم لي غانيون ولا جيم لي بلاصي. غادي ننتقلو خوتي الان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3. فميلة عندها 4 سنين، يعني بلا ما نبقاو نقولو فميلة لانهم كاملين قلنا فميلات كلهم عودات، بلا ما نبقاو نقولوها كل مرة، ونبقاو نقولو لكم العمر ديالها. قلنا عندها 4 سنين، ني با ريغوليير، فيها شوية ديال البسالة، مرة كتجي جوج مرات ما كتجي، جوج المرات كتجي مرة ما كتجيش، كديسكاليفي بزاف. دارت هاد المسافة في نفس التيران 4 المرات، 3 المرات دارتهم في لاطلي، جات بريمير و كاتريام ومرة ديسكاليفيات، ومرة دارتها في المونطي جات دوزيام. تورن بيان ادروات، يعني مزيانة مع لادروات. دونك هاد لاجيمون غادي ناخدو معاها لو ريسك، وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا، يا اما واما، يا اما تجي يا اما تهز عاوتاني ودير لنا نوض. ونتمناو انها ما تهش وتبقى في لي بون زالير ديالها وتدخل. دونك
غادي نمشيو لأنوتر كونكيرون يعود الموالي وهو الرقم 4. عندها 5 سنين. نيميرو 4 âgée de 5 ans ني با ريغوليير حتى هي. هادشي علاش قلت لكم راه كورسة خايبة ملغومة ما عند بابها لا ساس ولا راس. ديفيري دي كات او دي زونتيريور كوم فيري ما عندهاش مشكل هي، سواء كانت ديفيري ولا ماشي ديفيري ما عندهاش مشكل. حتى هي il tourne bien à droite. دارت هاد المسافة وهاد التيران مرة وحدة، كانت فيري لو 24/9/2019. جات بروميير كانت ديفيري دي كات. كأغلبية ديال لي كونكيرون لي كاينين في هاد الكورسة البروميي كينتي ديالها. دونك غادي نحطوها في بارمي لي سيربريز او نريسكيو وندخلوها لا سيليكسيون ديالنا بوركوا با. غادي ننتقلو اون اوتر كونكيرونت اللي هي الرقم 6 لو نيميرو 6 اجي دو 4 بحال خوتها ني با تو طافي ريغوليير حتى هي ما فيهاش المعقول. ديفيري دي كات محيدة الصباط بور لا كاتريام فوا دو سا كارير، يعني محيدة الصباط هادي المرة الرابعة في حياتها. الكورس اللي كتمنى هي المرة الرابعة. معمرها دارت كان ني لا ديستانس، ما دارت لا كان لا ديستانس لا المسافة ني لا دروات، حتى لا دروات معمرها دارتها. لونطرينمون ديالها كيتريني بها ابريفار كلود، واللي غيركب عليها هو ليو ابريفار، هو اللي غيكون في لو سيكلي ديالها. لونطرينور ديالها كيقول بانها بريت وبانها يعني وجدت هاد الكورسة هادي، وكيقول بانها غادا تكون في الكينتي. دونك نكدبو راسنا على هادشي اللي قلنا لكم كامل، وغنثيقو في لونطرينور ديالها وفي ليو ابريفار اللي ضرب الراس اليوم على الطروا، وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص بارمي لي 5. غادي ننتقلو لأون اوتر كونكيرونت اللي هي لو نيميرو 8 رقم 8. عندها 5 سنين. يعني بحال بغيت تقول ريغوليير حياتها كاملة، لا كارير ديالها كاملة. دارت 3 ديسكاليفيكاسيون. هادي بوليفالونت، هاد العودة هادي 8 بوليفالونت، كدير المونطي وكدير لاطلي. مزيانة من دروات على اليمين كدور مزيان. لو سول بيمول معمرها دارت كان ولا ديستانس، معمرها دارت هاد التيران هادا وهاد لا ديستانس هادي. كونفي ان بون بيلوت. هاد التمنية هادي تقدر تخلق لا سيربريز وتكون بارمي لي 5. ردو منها البال و اتونسيون. غادي ننتقلو لأون اوتر كونكيرونت اللي هي لو نيميرو 10 الرقم 10.
اجي دو 4 في العمر ديالها 4 سنين. لا ميوزيك ديالها كما كنقولوا دائما ادون دو سي، فيها المنعطفات كتكون مزيانه، دي فيري دي كات بحال الكورسه اللي كتهمنا. ما عمرها حتى هي دارت لا كان ولا لا ديستانس ولا لا دروات، ما دارتش حتى هي كان، بحال السيس. ما عمرها دارت المسافه، ما عمرها دارت الفيراج على اليمين. لونطرينور ديالها كونفيون، كيقول بانها غادا تقدر تخرج من هذا المأزق هذا، راكب عليها ان بون بيلوت جيلورميني. اتونسيون راه تقدر تخلق المفاجأة وتكون بارمي لي 5 بوركوا با، لان دابا هنايا فين الكورسة كتاخد بزاف ديال الاحتمالات. مادام ما كاينش تقدر تحط شي بازلية سوليد، يعني كتبقى الحظوظ مخربقة، حظوظ كثيرة بالنسبة لهاد الكورسة هادي. هذا هو المشكل، وهادشي علاش قلت لكم ودي راه فيها شوية ديال يعني ملغمة. غادي ننتقلو لإنوتر كونكيرونت اللي هي لو نيميرو 11، الرقم 11. اجي دو 5 ans، عندها 5 سنين. حتى هي لي با ريغوليير بالنسبة ليها، كيف ديفيري كيف ماشي ديفيري، عندها عادي تجري هكا وهكا. دارت هاد المسافة في نفس التيران في الاول ديال الكارير ديالها، يعني ديال المسيرة ديالها. كانت في مارس 2018، كانوا جوج الكورسات متابعين، جات بريمير ومن موراها جات دوزيام. كانت فيري بحال اليوم. غادي نديرو فيها الثقة. on va lui accorder notre confiance pour les places، يعني نديرو فيها الثقة وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور لي بلاص. غادي ننتقلو اون اوتر كونكورونت اللي هي لو نيميرو 12، الرقم 12. اجي دو 5 ans، عندها 5 سنين. با تو افي ريغوليير حتى هي، ولكن ملي كتكون ديفيري دي كات كتكون مزيانة. دارت لا دروات 4 د المرات، دخلت فيهم ب4، يعني 4 sur 4 امان دروات. ما عمرها دارت كان حتى هي ني لا ديستانس، غير هي عندها مع لا دروات، ماشي بحال 10 و 6. هاد لو بيلوت اللي غادي يركب عليها ستان جون بيلوت وهو سيريو، وغادي يسوقها لأول مرة غيركب عليها. دونك هو ستان بيلوت دوكان باش نكونو واضحين، يعني كيعرف التيران. يعني هاد 12 هادي تقدر تكري لا سيربريز ولا اون كروند سيربريز، وإلا سعفها الحظ راه تقدر تكحلها وتقاني، علاش لا. غادي ندوزو إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، الآن نوتر
اون اوتر كونكيرونت اللي غتكون هي الاخرى في التحليل ديالنا ان شاء الله، وهي لو نيميرو 16 الرقم 16. اجي دو 5 عندها 5 سنين في العمر ديالها. ريغوليير، كتكون مزيانه ملي كتكون ديفيري بحال الكورسه اللي كتهمنا. كدير لمن دروات مزيان. مره وحده دارت هاد المسافه والتيران في لو 8 3 2018، جات 7 ايام، ولكن كانت بالصباط ديالها، كانت فيري. ديما كيركب عليها لوكانو وكيدخلها مرة دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا، نغامرو بها. كيف ما غنعاود نقول لكم، الكورسه ديال غدا راه ماشي سهله، يعني تقدر ما نعرف بحال والو دير لك شي نيه وعاوتاني ولا. لهذا بنادم خصو يحاول ما امكن يمينيميزي في اللعب ديالو، ما يغامرش، لان اللعب كاين كل نهار ومخسور كل نهار. يحاول بنادم يمينيميزي، يقلل في اللعب ديالو باش يلقى باش يلعب مره اخرى، وما يغامرش بزاف، لان الكورسه انا كنقول لكم ماشي سهله. ونتمناو اننا نتوفقوا في هادشي اللي عطيناكم، وتكون عندنا لا ريفي باذن الله. الور غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله كالعاده، التحليل كما كتشوفوا. غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا كينتيدي 5/3/2020. غتكون لا سيليكسيون ديالنا هي 3/2/16/12/4/6/8. وعيد 3/2/16/2/12/11/4/6/8. أعيد 3/2/12/12/11/4/6/8. بالنسبة لي سيربريز غتكون 10/13. بالنسبة للمفاجأة غتكون 10/13 10/13. غادي نمشيو لي 4 نيميرو ديالنا كالعادة، عندنا فيهم 6/10/12/16. جو ريبيت 6 10 12 et 16. أعيد 6/10/12 و6/10. دونك ميزامي، كنطلبو منكم دائما الدعم والمشاركة للقناة ديالنا مع لي زامي ديالكم، لا ديفيزيون باش يتعرفوا عليها الناس، ولي لايك. الله يجازيكم بخير. لي لايك هذا راه فضل منكم وليس امر منا، هذا فقط باش تدعمونا وتشجعونا، لان حنا كنديروا جهدنا باش نحاولوا ما امكن نرضيو الرغبات ديالكم. كنتمنوا اننا نتوفقوا، حتى لما توفقناش 100%، لاننا حنا بشر، نصيب ونخيب. نتوفقوا على الاقل واحد 60%، 65 70، ولا وفقنا الله 100% ما الحمد لله، هذا من فضله. كنشكر كاع الناس اللي كتوضع فينا الثقه، وكنشكر لي زابوني ديالي اللي معايا كالعاده، اللي كيتباشروا معايا في الواتساب. كنشكرهم حتى هما بزاف، اللي كيصبروا لينا، لاننا ماشي دائما كنساتيسفيوهم. كنقولوا ليهم كما كنقولوا يوم لنا ويوم علينا، ولكن راه ماشي دائما غيتكرفصوا علينا، راه حنا مره كنطحنوهم.
وكنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي معايا في القناه اللي كيدعموني. والى اللقاء في الفيديو د النهار ان شاء الله، تكون شي مفاجاه عاوتاني وشي ديرنيير مينيت. كنتمنى لكم التوفيق والله يسخر والله يسهل ما صعاب والله يجيبها سمينه. وكالعاده في الاخير دعواتكم اخواني اخواتي، والسلام عليكم ورحمه الله.